بتحرير حلب انكسرت شوكتكن إلى الأبد. الشيخ مقصود الأشرفي يلي كانت هي الحصن المنيع تبعكن، كانت قلعة الصمود، اتدمرت وانمسحت خلال ساعات، وطلعتوا عم تهربوا منها مثل الفئران. المعركة الأولى كانت ردع العدوان، وهاي المعركة اسمها ردع الفئران. هاي هي حقيقتكن، لا تتضايقوا ولا تزعلوا ولا أصلا تاخدوا على خاطركن. انتو فئران من يوم يومكن، عبيد تحت الأمريكي وتحت الأزرق وتحت إجر فلان وتحت إجر علتان، لكن بالمعارك ما بتصمدوا ولا دقيقة. لك الله محيي الزلم، والله محيي الجيش السوري، الأبطال والأشاوس يلي طهروا هاي الأرض منكن. والله العظيم بعد اليوم ما رح تقوم لكم قايمة بعمركن، وكونوا على ثقة تامة. دولتنا نحن جنودها، ودولتنا وعدتنا بتحرير الجزيرة العربية، وبإذن الله رح تتحرر. مثل ما فرحنا اليوم بتحرير حلب، رح نفرح بإذن واحد أحد بتحرير الجزيرة العربية، وانتو رح تبقوا مرتزقة، انتو وأتباعكن. وخلي أتباعكن هلأ هن اللي يبزقوا عليكن، مو نحن.